الشاب المصري، انا مش بقول للمستثمر، لا انا بحس الشاب المصري، لان الشاب المصري احنا صناعتنا من الصناعات الصغيره ومنتهيه الصغر. طبعا اذا كان في الاحذيه او الصناعات المساعده او المكمله ليها، فبحس ان هو يخش يصنع، يقدر يصنع بحاجات بسيطه جدا، يجيب الميكنه النهارده مش غاليه، مش يعني اصبحت متوفره، الدوله بتدخلها النهارده، يعني في ميكنه بتصنع في مصر، وفي الدوله النهارده بدات تدخلها بدون رسوم، وموجود ميكنه بسيطه وحديثه في نفس الوقت، يقدر يصنع منها حاجات كتير، كبسول واربطه وبطانات، وشفنا النماذج دي في الصين، مش شفناها يعني، انا نشأت شفت نماذج كتير من الشباب صينيين وغير صينيين بدأوا مشاريع صغيرة لحد ما بقوا مصانع كبيرة جدا جدا، وبقوا دعامة للبلد. الدولة قامت بدورها وبنت المناطق الصناعية وعملت مجمعات كاملة، يعني مش بتديله أرض بيصنع، لا بتديله مصنع كامل متكامل، بس هي محتاجة إن المصنع يخش يتجرأ، إنه يكون جدي.